موزايك اف ام، تبع الموجة. سعيد برشا باستقبال ثاني ضيوف اليوم في كونيش موزايك اف ام. عزيز الجبالي، مساء الخير. عسلامة ملوك، شنو الامور؟ شنو احوالكم؟ ديما نفرح خويا كي نجي بحذاك، تعرفني انت صديقي في الدنيا، ونفرح برشا كي نتقابلوا في انترفيو. وانا فرحان برشا تكون بحذايا كل مره. عزيز من الاعمال التلفزيونيه الناجحه السنوات الاخيره. نحكيو اليوم على عديد الادوار، كسوا نوبه، قلب اللذيذ، كان يا ما كانش، زاد في رمضان هذايا، تونس 2050 زاد كانت عندك مشاركه. باش نبدا ديريكتومون بلعبه صغيره معك. هي باش نسمي لك شخصيات وكل واحده نسألك عليها سؤال. اوكي به وجدي في نوبه مثلا فاش يشبه لك؟ فاش يشبه لي؟ يحب برشا وانا نحب برشا. معناها طاقه الحب ما عندي هذيك نقطس، كي نحب عبد نقطس، معناها ما نحسبش. معناها جينيرالمون معناها انا مي ولا ان بارتنير ولا اللي هو ولا حتى عبد خدمت معاه نقطس نعيش مع الحكايه. معناها حتى كي ندخل في دي بروجي، معناها يجيني مخرج يحكي لي حكايه نتبناها. معناها هو هذاك يمكن الحاجه اللي حطيتها من روحي في وجدي. شو تكره فيه وجدي؟ ساذجه، نايف اللي نايف، معناها فما الانتيليجنس ايموشنيل ناقصه. معناها فما ساعات خاطر تعاونك باش تفهم برشا حاجات في الدنيا وباش ما تعاودش الاغلاط اللي يغلطهم. دونك هذاك يمكن اللي ما نحبوش فيه. حاجه ناقصته حاجه ناقصته هو اللي سويفر، ما ياخوش قرارات وحده، اللي سويفر يتبع المجموعه. معناها ديما في توتو لون دو فيتون تبعوا فيه، يتبع ويحاول يفهم، وديما ضايع. معناها ما يفهمش كل شيء فينالمون. عندك عبد من الانتوراج نتاعك يشبه الوجدي؟ سيغتينمون. معناها بعد في الانسبيراسيون من غير ما نشلق بروحي جبت من عباد، ووجدي راه يمكن اكثر بيرسوناج لعبته في الدنيا وانا نفدلك بيه. هذاك علاش يمكن تعدى بالسلاسه هذيك، خاطر صحابي القراب والعائله يعرفوني نفدلك برشا بيرسوناج وجدي هذاك، هكا الخوذه هذيك وكيفاش يحكي والمانيير نتاعو. دونك برشا يعرفوه، نفدلك بيه برشا معناها في الدنيا. هادي في قلب الذيب فاش يشبه لك؟ تتر لا سانسيريتي، لي سانسير، ماهوش عبد واضح وصريح. اي واضح. معناها فما دي ديفو سيغتينمون، معناها كيما اي عبد في الدنيا، لكن ما نخوفكش، ما نفاجئكش بحاجه يمكن ما انتظرتهاش مني. معناها ما سانسير، نقول كل شيء وكل شيء على كلام. معناها الافكار على لساني، فهمت؟ ساعات تضر مي جو سوي كوم سا. اكثر عبد سانسير قابلته في حياتك؟ برشا عباد الحقيقه، برشا عباد نعرفهم سانسير و برشا صحابي القراب سون سانسير. هذاك علاش نشبهوا لبعضنا. معناها كسوا من الميدان الفني كيما عبد الحميد وياسمين وهيلا ولا بلال، ولا معناها كيما صحابي اللي نقابلهم ديما، كيما خالد، كيما اسكندر، برغل سون تري سانسير. برغل اي فاش يشبه لك؟ عندي غادي زاد عندي ناخذ المسؤوليه وقت اللي معناها نجم نظهر مانيش تري ريسبونسابل، وقت اللي لازم نكون موجود. وذاك هو معناها برغل فاش شبه لي. معناها سي دو بروندر لي ريسبونسابيلتي وقت اللي لازم، وقت اللي ما عادش فما فضلك، وقت اللي اون باس او سيريو، وقت اللي نحكيو على بروفيسيوناليزم ولا نحكيو على خدمه ولا نحكيو على مشكله واحد يفوضها، ما عادش مجال الفلكه والاستهتار وهي برك وتتخطف. فهمت؟ دونك وي غادي يمكن يشبه لي. انت شاركت في الكتابه في كان يا ما كانش. لو كانت حاجه اخرى تزيد البرغل شو نجم تكون؟ توا كان يعاودوا يعطيوك السيناريو مره اخرى وحاجه تزيد البرغل شو نجم تكون؟ والله ما نعرفش، يمكن كيما العزيز بيان سور. يمكن نخدم تيك هكا يشبه له اكثر، اون سيدونتيفيه اكثر. ما حبيتش انا نمشي فيه هو عبد الحميد والكيب الكل، خاطر سورتو عبد الحميد باش خاطر لو بيرسوناج برينسيبال جينيرالمون اون سيدونتيفي فيه، والعباد تحب تتبع. حبينا يكون فما اكيليبر في التريو، خاطر كي تشوف الكومبوزيسيون نتاع سيف وجهاد ما تتحملش اكثر من هكاك كومبوزيسيون. الحقيقه فما نسبه ما نجمش توا فيك دو ريكول. الحقيقه ما نجمش نقول لك نبدل حاجات. معناها حبيتو العباد هكاك. دونك حتى بعد وقت من رمضان وكمان بيان سور كان نحن فما سيزون 2 ولا باش يجي نهار ونعاودوها بالطبيعه، ويحكي يصلح حاجات في روحه باش يبني على الحاجات اللي ما مشاوش. خاطر سيغتينمون في اي بروجي ارتستيك فما حاجات ما مشاوش. معناها مش كل شيء باش يمشي. كيما
ما نعرفش افيك دو ريكول نجم نقول زاد الانستالاسيون لازمنا نفهموا اللي معناها كان باش تتعدى في الوقت هذاك وفي رمضان وكل تفهم اللي الشعب التونسي معناها لازم تتعامل معه باكثر الانستالاسيون مالوغوزمون معناها ديما ما يهضمهاش في ساعه فهمت بون سي ان ستيل هو ورانا ماشيين بيه وذاك علاش ديما شفتوا نوع من الفانتازيا اللي تمشي اون كريشندو ما تنجمش تحطها طول في سيتوياسيون دونك يمكن هاني قلت لك ناخذوا اكثر وقت للحلقات الاولى معناها خاطر هذايا فما عباد برشا قالوه لكن كفكره كعمل فرحان به ياسر الحقيقه معناها. نجموا نعتبروا برغل دور العمر بالنسبه لك انت حاليا؟ وي اخسر معناها كل دور انا بالنسبه لي نخدمه يولي في وقته دور العمر معناها كي تعمل وليد في دشره كان دور العمر وبعد وجدي في نوبه كان دور العمر وبرغل في كينيا ما كانش دور العمر دونك ان شاء الله يجي ادوار عمر اخرين ان شاء الله كل عام نعمل دور العمر ان شاء الله. دور العمر مؤخرا هذا نحكيو على برغل باش يكون موجود في الموسم الثاني ان شاء الله ما معناها كان هو فما موسم ثاني صح؟ اي هاني قلت لك سيغتينمون نقول فما باش يكون موجود موسم ثاني توا ليه بعد 3 سنين بعد 4 سنين ما نعرفش الحقيقه خاطر ما عنديش انفورماسيون نتاع موجود معناها هكا معناها بالاوراق ولا كلمني شكون قال لي راه فما سيزون 2 بور لو مومون ما فما حتى شيء وربي يسهل ان شاء الله. ربي يسهل. اخر سؤال في الجو نتاع دولة الاسئله ما بين وجدي وهادي والحنشاوي وبرغل ووليد شكون نجم يكون صاحبك؟ برجولية وجدي صاحبي باهي على الاخر ضحكه رجال ولد بابا الله حتى برغل ضحكه نعم مع جو حتى بون كلهم والله عندهم جوهم معناها كلهم تجي شله هي شله معناها كلي غالطه جمله وي نحبهم الحقيقه برجولية ما تخيرنيش رانا نحبهم معناها بيان سور معناها ديما يقعد فما العبيد معناها كي تقول لهم عزيز بالي اول حاجه تجي المخ ونوبه ورا الوجدي معناها لكن كلهم عندهم بلاصه تري سبيسيال وكلهم جاوا في وقت اللي حاجتي بيه هذاك اش نحب نعمل انا وقت كيما اللي باش يجي ان شاء الله جديد ان شاء الله يكون عبد خايب برشا تكره الادوار الجونتي اللي تأديها؟ اي تو ماذا بيا يشوفوا حاجه اخرى فهمت يزدوا ما حبوني به كان نتسب شويه معناها ما فيها باس تقول انت؟ ما فيها باس رول توا يتكره معناها ما فيها باس نتصور توا هذه المرحله الجايه معناها انه يمشي يخدم حاجات ما تشبهلوش ويمشي اكثر في كومبوزيسيون ويبعد على زون دو كونفور يمشي حاجات اصعب هذا هو معناها دور تراه في مخك هكا تنجم تقدو ولا برشا ادوار وان شاء الله فما حاجه معناها كانت حكيت عليها ميرا شبلي ومعناها ان شاء الله فما فيلم مع ميرا ان شاء الله اللي باش يكون شكون المخرج نتاعو نورمالمون شكون هي المخرج نتاعو ان شاء الله فيه كومبوزيسيون في حاجه جديده وفيه حاجه ما تعملتش قبل فما بوكو دو بروبوزيسيون فما برشا حاجات جدد فما غيان دو كونكري هذا اقرب حاجه للكونكري البروجي مع ميرا خاطر ديما نحكي معاها ديما على التواصل توا مع بعضنا في الحكايه بحكم صحبتنا مي فما دوتر بروجي وفما حاجات قاعده تحضر مي ان شاء الله ماشي الغادي نحب نكتشف في روحي حاجات ما نحبش نسنس الببليك بحاجه معينه نحب ديما نخرج من زون دو كونفور وانا بيدي نتقلق معنا قد ما نتقلق قد ما نكون صادق نورمالمون. بعد التجارب ما بين السينما وما بين التلفزه عزيز جبالي وين نلقى روحه اكثر مرتاح؟ يكملوا بعضهم اخسر المسرح سي مويان هو ذاك الباز هذاك الموتور اللي يخدمني من بعد باش نكون مرتاح قدام الكاميرا ولا في كومبوزيسيون ولا في حاجه كما قلت المسرح هو السورس ذاك منين جيت ومنين تعلمت. الكاميرا التلفزه عندها قيمه عند الببليك وعندها فيزيبيليتي ونمن اللي لازم تتطور التلفزه التونسيه معناها ما نمنش بفكره لازمنا نبعد ونقعد نعمل في سينما تشبهنا والتلفزه معناها حاجه بعيده وما تشبهناش لا التلفزه تشبهنا ولازم عملوا نحن نتحسن الكاليتي وقاعدين نشوفوا من عام لعام نشوفوا الببليك التونسي بدا يفهم اللي زاد عنا لي مويان وعنا مخرجين نجموا يعطيوا احسن صوره للتلفزه التونسيه وبدات العباد تتبع حتى في العالم العربي الكل. دونك كيف في السينما موجودين وفماش عام يتعدى ما فماش فيلم تونسي يمثل تونس في ان غران فيستيفال دو كلاس ا وهذا تنجم كان حاجه تشرفنا. دونك قاعدين نقدموا افيك لي مويان دو بور مي مازالت برشا خدمه باش نجموا نحسنوا ونخلطوا لي نيفو اللي يخلطوا للعباد. لازم فما عباد تمن ولازم لي انفستيسور توا
وبرشا حاجات تتحل معناها باش يتحرك للدومين هذا، خاطر تعبنا وسورتو لا بيريود هذه الاخرى كانت صعيبه على الفنانين سواء موسيقيين ولا ممثلين ولا اللي هو المجاورة معناها برشا معناها اتعدى علينا برشا. دونك ماذا بينا كان توا نحاولوا نتحركوا الكل مع بعضنا، معناها لازم الناس كل تحرك يد واحده باش نعاودوا تتحرك الماكينه باش الناس كل تخدم، خاطر سي امبورطون راهو الشعوب تتقاس بفنها، تتقاس بشنو تقدم للعباد، وتتقاس شنو تقدم في تلفزها وفي السينما نتاعها وفي مسرحها. دونك مهم برشا ان نطوروا هذا الكل، وان ما نوصلوش حاجه سكوندير بالحق يزينا مخزرنا للفن على اساس تفرهيد كما قالوا برشا عباد. دونك ماهوش تفرهيد الفن، تفرهيد وضحك ومهنه زاده، مهنه وعباد تاكل منها خبز وماء وحاجات تقدم بينا. وكما قلت لك راهو هذيك المرآة تاع شعب، هذيك شنو تقدم للشعب من بعد. ابريتو امريكا عرفناها بالافلام تاعها، والهند عرفناها بثقافتها، ومصر نتكلموا لغتها كورامون على خاطرنا تفرجنا في مسلسلات. سي سا لازم معنا موسيقى زاده. وي كيف لا ترى اللي تحب انت مع العباد هذوما بالثقافه وصلوا لنا كيما نحن لازم نوصلوا للعالم بثقافتنا. تشوف انه ثم تقصير في نشر ثقافتنا الفنيه بصفه عامه؟ بيان سور فما تقصير وفما مونوتوني، ما فما حاولناش نبدلوا في انفسنا، نحاولوا نقدموا تونس بطريقه نمطيه. فوالا فما نمطيه تخلينا ما نقدموش تونس بطريقه جديده، يزينا من الجمل والكوكا والصفصاف ويدور فهمت. وي سي سا سي ان بارتي من تونس والصحراء وكل، مي تونس اكبر من هكا برشا. تونس خرجت برشا حاجات. تونس راهي من ازين، ما مش جيت نعاود نقولوا توا من ازين السواحل اللي موجودين في العالم معناها، والناس كل تعرف معناها. تشوف بلايص معناها في العالم تخرج تقول واو محلاها معناها. جوست نحن تنظيفه صغيره بحر من البحورات معناها موجودين، وتحط الانفستيسمون صحيح وتخرجها في احسن حله. تشوف تونس كيفاش تولي. عندنا بقايا وعندنا بلايص ميم با نعرفوهم على رواحنا، ما نعرفوش بلادنا نحن ميم با قاعدين نخرجوا ونشوفوا بلادنا غيرمون. ساعات تمشي البقايا ما صدقش نقول سا اكزيست هذا في تونس. دونك لازمنا نعرفوا كيفاش نصوروا تونس، نعرفوا كيفاش نسوقوها بلادنا، ونعرفوا كيفاش نحكيوا معاها مع العالم العربي والعالم الكل، كيفاش نجم تسوق. صحيح بلاد صغيره رانا نهزوا دي ميداي في جوز اولمبيك، ونهزوا كوب دافريك، فوت وهاند وباسكيت وفولي ونلعبوا في كل شيء، تنس انجبر ناتاسيون حفناوي تلقى جودو رفع اثقال، من كل شيء موجوده ديما تونس. ديما رانا ونازا موجودين. تحب وين تحب تهزنا بالحق معناها؟ وين معناها هوليود موجودين. وين كان فينيز شفناهم لي فيستيفال الكل معناها. تونسي اللي كابابل ويحلم. تونسي ما يقفش. تونسي 25 جويلية وخوذه وواحد وتزمير وشي غير تقعد ملعب تخدم ورجع هاي يلا. انا باش نحكي بعد شويه على 25 جويلية، خاطر كنت عبرت على رايك انت على الانستغرام بتاعك في اكثر من بوبليكاسيون. زاد نذكر انه راهو تونس تصور فيها دون لو تون ستار وورز معناها، اللي هو من اقوى معناها الافلام اللي صارت في العالم. دونك لازم ترجع لي مارشي اللي مشاو للبلدان المجاوره اللي كانوا يتصوروا في تونس معناها. هذوما برشا افلام اجنبيه كانوا يخدموا لي تكنيسيان بتاعنا ويخدموا الممثلين في تونس، وكانت تتحرك اكثر الماكينه ونتعرفوا على اكثر مخرجين واكثر بوسيبيليتي باش تشوف العالم الاخر. هذا مهم برشا معناها. الذوما لي مارشي الكل ولاو اكثر موجودين في المغرب وكل. تونس كانت اقوى ديستيناسيون بالنسبه للافلام الاجنبيه باش يصوروا حاجه كيما الصحراء ولا اون بلوس. راهو الطقس نتاعنا حاجه روعه معناها. نحكيو على الطقس معناها مش موجود يمكن في العالم الكل، التوازن اللي فيه معناها. دخلت في الطقس يعني قاعد نتفرج انا والله العظيم مكتبيتي بتعرف كلهم مربوط ببعض. هذا الكل اللي قاعد يعيش فيه الواحد ما يحرك فيه زاد المواطن اللي فيه والانسان اللي فيه ولي زامبيسيون نتاعو مربوطه ببلاد معناها. مش نيه معناها سي ان استوار دامور اللي ما حتى كان توجعك ولا تقلقك باش تتواصل معناها. هذيك هي معناها تونس تتعاشرها وتقعد تعيش معها وتعيش معها، تتغرب ترجع تقعد. هذيك هو اللي باش يربطك بالعالم، باش يربطك بعائلتك باصحابك. دونك تتخاف على بلادك بوز بوكو دو كيستيون على نظافتها، على الناتور نتاعها، على سياسيا وين ماشي، على لا ستابيليتي ايكونوميك، على شنو وين باش نقدموا، كيفاش نجموا نقدموا. صحيح فما قرارات فما حاجات باهين قاعده تصير في بلادنا، مي نحن لازمنا نطوروا، نحن لازم نهزوا هذا الكل ونسرحوا به لي جون العباد اللي تخدم في البلايص هذوما الكل، انا وانتي ولا الجينيراسيون نتاعنا الكل. هذايا فينالمون نحن من بعد باش يكون البلاد باش يسلموا هنا العباد وباش تولي لينا نحن شنو تعلمنا ودو كوا اوني كابابل وشنو نجموا نقدموا البلاد هذايا.
انت باش تقعد متعايش معاها، ما تنجمش تقعد تنبر من البعيد ولا فرحان من البعيد، ما تنجمش، لازمك تحط يديك وتقول اسمع انا جو سوي لا، نحب حتى كان نغلط ان نحب نقدم. قلبك معبي. وي خاطر سي لو مومون نو، معناها يزينا ما هيا ما يسالش انت سهل ربي فرج، قلت ربي فما كان الخير لاباس يا ولدي لاباس، قلناها برشا فهمت، ودا مومون لازمك تقول لي لاباس مي كومون، لعل فيها خير مي كومون، ربي سهل مي كومون، ما هو لازمك تسعى، ما هو لازم عباد تبدل في رواحها، نبدلوا من فكرنا معناها. علاش فرحانين باليوم التلقيح تاع معناها دو سوكسي دو سويت هذوما، علاش فرحانين؟ خاطر شفنا شعب متحضر، شفنا عبد الشعب هذا كي تعطيه لي زانديكاسيون كي تنظمه يعرف يكون منظم، تحس روحك مشيت النرويج ولا في السويد لقحت وروحت. برشا قاعدين يشكروا اليوم في التنظيم اللي صار، هذه حاجه مهمه برشا. علاش؟ على خاطر فما اون كونسيونس واضحه ما بينات العباد الكل، فما ان ميساج تعدى انكونسيامون تاع لازمنا نبدلوا، وان شاء الله لو ميساج يكون كلير ان شاء الله. نرجع لعبد الحميد. توافق ولا ما توافقش وقت اللي يقولوا مجموعه عبد الحميد اللي طلعوا مع عبد الحميد، مش مجموعه ملك يعني، ما تنجم تنجح كان مع عبد الحميد؟ عليه انا نجحنا كلنا معناها عملنا يتقال الكلام هذا برشا مرات، يتقالوا ونحن مجموعه مع بعضنا، معناها ما في حتى مشكل راهو، معناها في العالم الكل موجودين هذوما، معناها انه جروب يخرج مع بعضه ويخرج بفكر، يخرج بطرح اخر بدي بروجي باش يكونوا ارتستيك باش يقدموا، معناها ما في حتى مشكله معناها. وكما قلت انت كنت تحكي على لي زيكسبيريونس تاعي الاخرين، معناها كنت موجود معناها جيب القاضي في روغاردومون، كنت موجود في قلب الذيب، كنت موجود في ستريمز الفيلم اللي كان موجود ديرنييرمون في سويسرا، ونسلم على ليكيب الكل تاع ستريمز على راسهم مهدي الهميلي. دونك كنت موجود زاد في الفيلم هذا، معناها خدمت مع برشا عباد، معناها نخدم مع وليد مطار اول ما بديت، زاد خدمت مع وليد، معناها نخدم معناها 2050 ما فيش عبد الحميد بوشناق، انا معناها توا في البروجي اللي فيه مع اميره ما فيش عبد الحميد، دونك نخدموا هذيك هو معناها عبد الحميد. لكن اهم نجاحاتك كانت مع عبد الحميد، بيان سور، على خاطر اسمع عزيز بروز وقتها، اي خاطر بتاتخ هو زاد يفهمني، يعرف يعطيني قيمتي، يعرف وين يحطني، يفهمني مليح، نتفاهموا فنيا. ما هذيك هي شنو هو العمل الفني، كان موش كويزيون وبارتاج وكومبريهنسيون وفما فيلينغ يتعدى، هذاك هو شنو معناه. دونك سي تو افي نورمال انك تخدم مع عبد تتفاهم انت وياه وصاحبك وتعرف عندكم لي ميم زامبيسيون وتراو الحاجات كيف سي نورمال باش تنجحوا مع بعضكم. باهي نعرفك تكتب مليح، نكتب مو مليح معناها ميساج تواضع، لا ولا لا، وانا كتبت زاده في كان ما كانش حق نجاح كبير برشا في تونس الحمد لله. دونك تعرف تكتب حتى بالمساهمه، تعرف تساهم، نعرف تساهم، حتى اذا كان نقولوا نعرف نساهم به، قولوا تعرف تساهم. ساهمت في الكتابه في الفوندو؟ وي باهي باش نسمعك اكستري، حط لي كاسك انت نجم، اعطيني رايك، ترى اعطيني صليح. معناتها الكتابه معناتها تضم الحوار وتضم الديفلوبمون كل. عزيز ما خلطش معايا في الليتاب هذيك، عزيز جاي معايا عيط له وانا كاتبه 3 حلقات ناقصين كيلكو سيكونس بالديالوج بكل شيء، 3 حلقات الاولانيين مكتوبين، قريتهم له وقلت له لي بولفار الكل نتاع الحكايات راني باش نعمل هكا ويصير هكا ويصير هكا. دونك قلت له هاي نبدا، وانا حبيت افي ماسكولين، حبيت في لي ديالوج عبد يعاوني ماش راي على ما تحطش شركه في الحوار مثلا، مش في السياسه. لا ما خلط، ما عملناهيش ليتاب هذيك، ما كملش معايا فهمت. قلنا به قال لي خلينا نعملوا السيناريزاسيون، معناتها هات الافكار هذوما الكل ننظموهم في دي سيكونس، وهذاك اش عملنا نظمناهم في دي سيكونس سور 20 ايبيزود، وبدينا بعد باش نبداو الديالوج. هو وقتها يلافي كان ما كانش باش يبداو فهمت في الكتيبه تو سا، دونك ما كملناش. نسبة مساهمته عزيز في العمل قداش؟ الحقيقه عزيز بيان سور ساهم في العمل، يعطيني الصحه كيما نسبة مئوية. يعطيني ما نجمش نقول لك كيفاش معناها جوزيفا، ما تنجمش تعطي نسبة مئوية؟ يعني قصنا الافكار عادية او محترمة او قوية؟ لا انا بور موا قويه معناها فهمت بيان سور. عاوني برشا محليه عزيز مورالمون، عاوني معناتها عنده افكار سامباتيك محليهم. دوماج وكا ما نجمش نكملوا خاطر راني قلت لك كان ما كانش. انت صح عرفت صوت شكون؟ بيان سور سوسن الجملي، وجه تحيه كبيره للمخرجه. هذا كلام قالته في رمضان، لكن عزيز سمعت في كواليس، من غير ما تسالني كيفاش وعلاش، انت تعرف نجم نعرف شويه كواليس، لكن سمعت في الكواليس انه تحكي على انه عزيز ساهم بطريقه باهيه محترمه جدا، لكن في كواليس اخرى سمعت انه جاي جوست هكا معاون شويه، ما كل شيء حاضر استلي.
ايه شنو هو الغلط من الصحيح؟ لا اللي قالته صحيح معناها هي عيط سوسن معناها كلمتني قالت لي راه عندي 3 ايبيزود وعندي الفكره معناها نتاع المسلسل ما زلت ناقصه ديفلوبمون نحب نديفلوبي لي زيدي وكل نزيدو وفما ديزاكس نحب ديفلوبيهم وكل دونك قريت بديت معاها الكتيبه تواصلت قريب شهر الكتيبه معاها وصلنا ان عندنا 20 ايبيزود باللي سيكونسي ما غير ديالوج سيكونسي مقسمين وكل ما عندناش ديالوج ووقتها جيت كان ما كانش وكملت هي معناها ديالوج وحدها وما كملتش انا ديالوج لكن كما قلت هي معناها ساهمت حتى اللي 20 ايبيزود انا حاولنا نكملوهم مع بعضنا وحاولت نعاون باللي نجم واكسبيريونس ونحياها بالمناسبه نحياها برشا سوسن. لو كان اسالك سؤال سالته لها هي وما جاوبتوش بالنسبه للمئويه اللي ساهمت بها في مسلسل فوندو في الكتابه هو ترى ساعات كلمه صياغه دراميه نجم تكون صحيحه البلاصه هذيك اللي سماها اللي تحب مشاركه في سيناريو صيغه دراميه نعرفوا اللي معناها اللي قالته هذاك هو معناها بدينا كملنا كتيبه ما كملتش الديالوج من بعد تتسمى صيغه دراميه كتابه في السيناريو ما نعرفش كيفاش نجم نسويها تسميات ما نعرفش كيفاش يتسمى لكن تعرف واش عملت اي لا هاني قلت لك نعرف روحي اللي انا شاركت في معناها وعاونتها في كتابه السيناريو الفوندو بعد هاني قلت لك التسميات ما تهمنيش برشا والمساهمه هاني قلت لك ما نجمش تقيم مساهمه فنيه ببورسنتاج مالك معناها سي ساعات تكون 100% كيما ساعات تكون 20% كيما ساعات تكون 80 انت والانسبيراسيون وانت الكاباسيتي 80 نقولوا 80 هكا دونك تحيه لوجه جندوب تحيه كبيره وجه جندوب نقول سيتكم حاجه ونزيد ديتايم والمجموعه الكل زاد باش ما ننساوش اوبيكا وسليم وسماح وريم زاد باش ما ننساوش ظروف الشرف اللي جاوا الكل على ذكر الكتابه قاعد تكتب لروحك اي قاعد تكتب لروحك اليوم نجموا نحكيو على عمل مسرحي بالنسبه لعزيز الجبالي قريبا وي الاتاب الجاي ان شاء الله باش تكون مسرح وهكا هو قيد الهربه خذت وقتها رغم اللي ما بزلت مانيش راضي على المانيير اللي صارت بها ديستريبيسيون على خاطر ما خدمهاش الوقت وما خدمهاش معناها لي كونديسيون الكل جاو كونفينمون هذوكم الكل صاروا معناها باش وقت اللي صارت اللونسي والعباد بدات تعرف سبيكتاكل ما كملتش شكل دونك انا توا في فاز نحب ناخذ حاجات اللي من الهربه اللي مازلت ما شبعتش بهم وباش يكون عرض جديد ما تعملش قبل حاجه جديده وحدك فما انوفاسيون باش يكون وحدي سور سين ان شاء الله والمن شو نجم نسميوه ولا عمل والله او عرض مسرحي يحضر ونجي نحكي هنايا مالك تنقيموه مع بعضنا معناها نبداو تفرجنا فيه نزيدوا نحكي على خاطر بور لو مومون عندي فكره ما نجمش حتى نقول لك شنو نجم نسميها خاطر حاجه جديده غير مو معناها باش نحاول سي نوفيل تكنيك باش نحاول باش نخدم حاجه ما تخدمتش قبل كيما قلت لك باش نحاول نخرج من الزون دو كونفور نتاعي باش نحاول نشوف حاجه نكتشف حاجات وين نخدم ونتعلم دونك باش تكون معايا بريسك لا ميم ايكيب باش نحاول نقدم باش نحاول نعمل حاجه تشبه لي لكن ما ينتظرهاش ببليك ديما تحاول تسوربرون الببليك باش تكون انتاج مشترك مع ملك اللي هي لاجون تاعي اللي نحبها برشا صديقتي وعشيرتي تو قاعدين نخدموا في خدمه كبيره وجهه كبيره ملك بن خليفه دونك قاعدين نقدموا مع بعضنا انا وياها دونك باش تكون زاد بالاشتراك مع شركه اخرى نزيد نقول عليها من بعد كي ان شاء الله في وقته مي داخل على الخدمه هذه افيك بوكو دونتوزيازم وحاط في قلبي اللي انا باش نحط من فلوسي ومن روحي ومن اش عندي واش تعلمت وين وصلت توا السبيكتاكل باش تستثمر كاريمون اي باش نستثمر نحب نستثمر في الفن نتاعي وبوركوا با معناها فماش حاجه خير من انه يستثمر واحد في الحاجه اللي يعرف يعملها الاستثمار هذايا عزيز ينجم يخلي السن تفكك ليه ما هو راهو اغزر انا ما فماش ما عنديش فكره سن تفكني الحقيقه معناها لكن ياخذ وقت المسرح مصاب كان السن ما عادش توفى كان واحد ديما يمشي للتورناج ويعرف اللي السن تستنى فيه حبه ذي انا احسن عيشه نجم نعيش هذيك اخوي والله العظيم معناها كلي نكمل مثلا مسلسل ونقول عندي 17 نعرض وش خص معناها ماذا بيه واحد معناها لكن في البرنامج هذا توا ان شاء الله واحد يخلط الريتم انه ما يخدم ما يقفش على الخدمه ان شاء الله واحد يقدم نجم توافق ما بين زوج ان شاء الله واحد ذاك لوبجيكتيف رانا جعانين خدمه نحن جعانين خدمه
الممثلين اللي يحب يقدم، رانا جعانين خدمه، نحبوا نمثلوا، نحبوا نكتشفوا حاجات، نحبوا نطوروا من رواحنا، معناها ما نلوجوا في لي زوبورتونيتي. كان ما يجيوش واحد اللي يساي دو كري لي زوبورتونيتي، هذاك نحاول نعمل اشاك فوا كي نلقى البيبان بدات تتسكر نعاود نحلهم ندزهم تخلعهم البيبان. في ظرف قداش نجموا نشوفوا المشروع هذا يشوف النور؟ ان شاء الله 3-4 شهور المشروع يكون حاضر من المجاميع ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله ربي يوفقك عزيز، وانا فرحان برشا اليوم كي نلقاوك كاسير حسين، برشا ناس قاعده تبع فيك، برشا ناس يحبوك. يعيشك. عملت فاكسان؟ عملت الفاكسان نهير على الفاكسان. هيا سيدي كاي حتى نهير نتابع فيك على انستغرام ومش فاهم حاجه يعني. شنو صارت لك؟ انا قعدت نستنى في المساج، نستنى وقبل بنهار نجرب فك الكود، شيء ما اختف حد شيء. لين نهارتها بدنا نحس العبيد فرحانه وطبل وكمانجا والناس فرحانه وماشيين جروبات وشيخين والناس ملق. حست روحي مش كيما نديدي، ما فرحتش فرحت نديدي كلي. حست روحي صحابي الكل نجحوا في الباك وانا تحت كنترول، حسيتها وجعتني. ببلادها هبط ستاتيو. اوكي هكا دوك برشا عباد دخلوا بارتاجي ودخلوا في معناها حكيوا العباد يساندوك، ضحكنا برشا بيه لو ستاتيو كل خاطر ما تقوليش ياسر ضحك انا من الاول. لا سيتي بور تاكيني الحقيقه افيك بوكو دو معناها ما خديتهاش بالجد فاست منبوز وكل. كلمني شكون وزاره الصحه وضح لي قال لي راهو فما كلموك وزاره الصحه. واصل يا ولدي مو شدوني بك الكومونتير تريد تواصل وانت كلموك راي ساميه وزاره في موزايك حاولت قالت لي تنشوف لك المعلومه كل. يا اخي كلمني شكون وزاره الصحه. سلام على سامية صديقتنا نحبها برشا. سامية حامي. سامية حامي. سامية نتاعنا عرفت نتاعنا سامية نتاعنا. دونك فوالا قالت لي وكل تنكلموا تنفهم شنو الحكايه. دونك كلمني قال لي راهو حكيت معناها في الاورغانيزاسيون في النظام تاعهم في لي فاكس بريوريتي العباد اللي مرضتش قبل. معناها العباد اللي ما مرضتش قبل فوالا تعمل الفاكسان. العباد اللي مرضت دونك محسنه اكثر المرض معناها يخليهم بعد يعملوا الفاكسان. داكو هكا وكي صارت وليت من غير رونديفو كل استغليت الموقف خويا ومشيت وسالت طب وبرشا طب قالوا لي راهم فما حتى مشكله معناها في انك تلقى حتى كان بعد شهرين معناها. دونك حبيت انا ماذا بيا كان واحد يلقح لو بلوتو بوسيبل باش كان فما بوسيبيليتي باش يخرج معناها عنده اون بروجي ولا حاجه وكل ديما يكون عندك الباسنتير ينجم يتحرك وبالطبيعه باش يحمي القراب بوك وامك. ديما واحد راهو مش معناها واحد عمل الفاكسان معناها يسيب الماء على البطيخ ديما يرد باله سورتو على العائله. نحن اللي جون تقول قايل معناها بعد افيك دو فاكسان بقوا تربي لاباس فما شيء. اما العباد الكبار وبيتنا وعائلتنا وكل ما زلنا خافوا عليهم. دونك ديما واحد ياخذ احتياطات ودونك فيها باس كان تبدا عائله كل فاكسيني كبيرها بصغيرها وما واحد يطمن شويه من شويه. نبيل بن مسمين كان بلاستيك ووجه دعوه للشباب وقال اللي عنده طاقة انه نجم يضحك نجم يعمل الكوميديا يدق الباب ويمشي ويوري روحه في التلفزة. انت في نفس البلاصة توا رسالة للجون اللي في عمرك بتاتخ اصغر منك اللي يراوك انت زاده صغار يراوك انت معناها ايدول بالنسبة لهم هما شو نجم تقول لهم؟ نقول لهم في اي حاجة تعملها في الدنيا هذه امشي للباز تعلم لباز تعلم الحاجات على اصولها. معناها باهي انك تكون مغروم بالتمثيل وانك تقلد وتطبق لكن امشي تعلم ومن السورس. شوف ديزيكول يقريوا الشيء هذا حاول تعمل فورماسيون اللي تنجم تقدم بيك اللي تنجم تسقل الموهبه نتاعك باش كي تجي لوبورتونيتي تبدا حاضر. يعني هذا هو المهم ديما تمشي للباز. Très bien reçu, je pense. يعطيك صحة عزيز. عايشك ميرسي بوكو. خليك 30 ثانية فريستايل. 30 ثانية نحب نسلم على عائلتي على أمي على بابا على أخواتي على أصحابي العباد اللي يحبوني الكل واللي يتبعوا فيا ونحب نسلم عليك وعلى الوالدة ربي يفضلها. يعيشك. ربي يفضلها أخويا. وكهو نحب نقول راك صاحبي تخدم في خدمه باهيه ونسلم على العباد اللي تسمع فيها ونقول لهم ان شاء الله تونس ان شاء الله لاباس. رانا ميساج مهم برشا نحب نقوله باذن الله. نحب نقول حاجه برك ورانا نسيدوا قرارات ورانا نحب تونس تقدم ورانا بالحق نحب تصير هذا الكل الخوذه هذه الكل وانه الفاسدين تتحاسب ومع هذا الكل لكن ما ننهوش العباد. نحن اللي يغلط نقولوا له راك غلط واللي عمل حاجه باهيه نقولوا راك عملت حاجه باهيه كل حاجه في بلاصتها. تونس ما عادش يزاها من اللي كانت عايشته قبل وتونس تعبت من العباد اللي حكموها قبل وتونس لن تصنع دكتاتور جديد. الشعب هذا لن يصنع دكتاتورا جديدة سيء. انتهى الدرس عارفين وين ماشيين بقدرة ربي ونعرفوا رويحنا وما لازمناش نخافوا. خلينا نفرحوا يا ديني خلينا نفرحوا لازمنا شعب نتعلموا نفرحوا
نفرحوا وقت اللي تجينا فرحه، وقت اللي تجينا حاجه تقدم بينا نحاولوا نفرحوا ونقدموا بها وناخذوا على اساس مؤشر بوزيتيف ينجم يقدم بينا، وان شاء الله يا ربي تكون ديما لاباس. ميرسي عزيز، عايشك صح كنت بحذايا اليوم عزيز الجبالي. تلقاو الانترفيو الكل على شانة موزايك اف ام.